سمي بالوش. وليه؟ انت شو عم تعملي هون بالليالي؟ يا عديمة الأخلاق، يا عديمة الناموس، انت بدك تحطي راسي بالطين، بدك تخليني امشي وانا موطية راسي. تعي على البيت وانا هلا بورجيكي، حسابك عندي، والله لقص رقبتك قص. ليش خايفة؟ بتعرفيها؟ لك هي أول مرة بشوفها. أول مرة بتشوفيني؟ يعني ما بتعرفيني؟ هلا أنا ما بدي أحكي معك، بنوصل على البيت وحسابك بعدين، إيه والله لقص رقبتك قص. لك امشي معي، امشي، هي وحدة مجنونة، امشي. اترك ايدها ولا أنت المجنون. لك بركي كانت بتعرف حدا من أهلي. لك شو تعرف حدا من أهلك؟ جنيتي مثلها شايفك. امشي، التمت علينا العالم، امشي. ولا أنت ما في عندك أخوات؟ ما بتخاف من الله؟ انقلع من وشي أحسن ما أجيب لك الشرطة. روح روح إن شاء الله لا تفضحني. وصلي وحاكيني، لا تخافيها. ايه روحي، الله لا يوفقك، حسابك بعدين. فلتاني. وانتو شو بكم؟ ليش هيك عم تطلعوا فيني؟ ولك انا ربيت.